جديد وحلقة جديدة من لعبة روبلوكس. واليوم يا جماعة راح يكون عندنا الهروب من الغسالة أو مغسلة أو اللي تسمونه مكان تغسيل الملابس، بس احنا راح نهرب يا جماعة من الغسالة نفسها. فلايكاتكم يا جماعة ودعمكم، فيلا كل واحد غزر لايك، واللي مو مشترك أكيد يشترك معنا، واللي حاب يشتري الملابس حقتي الرابط موجود تحت في الوصف والديسكربشن. لو حاب انك تلبس نفس الملابس هذه داخل اللعبة فهذه فرصة. طبعا مثل ما تشوفون السلام عليكم خالد، وش قاعد تسوي فوق؟ انزين، عندنا هني مثل ما تشوفون الغسالات موجودين في كل مكان، فاحنا الهدف حقنا نحن نهرب من هذا المكان، يعني مكان التغسيل. فاول هدف عندنا راح يكون هو اول تشيك بوينت. اخذنا اول تشيك بوينت. الهدف الاول بالاصح راح يكون احنا ما نلمس الاشياء الورديه هذه اللي متصله بالغسالات نفسها. فعدينا اذا السلام عليكم يا الحبيب، ابيك تغسل ملابسي. هذا شو وضعه؟ هذا محطوط هو بملابسه داخل، ما اعرف. اوكي لازم الحين نروح. ولا شو المكان داخل؟ معنا داخل تشيك بوينت بس ما نروح داخل، نحتاج ان احنا نروح اتوقع للفنت. يلا يا اخوان، يلا يا اخوان، يلا مشينا الفنت هذا هو المكان الصحيح. فبعد ما عدينا الفنت جينا اتوقع تحت الارض، او ما ادري واحنا بين المباني او وين بالضبط، بس اللي باين ان احنا كنا تحت الارض. ايه مواصير ومياه وما ادري شنو. نط. اوكي يلا تعالوا. حلو، ريان زياد موجودين، خالد اختفى. نط. عدينا المنطقة واخذنا تشيك بوينت. جينا حاليا للغرفة الصفراء. الغرفة الصفراء هذه نفس الموضوع، لازم ما نلمس الماي اللي موجود. فيلا خلينا نط. كفو، نطيناهم. الملابس هني محطوطين على جنب ومكيسين بعد. تشيك بوينت. انت يا الحبيب ايش وضعك بهالطريقة؟ هذا الظاهر احنا لازم ننقذه يا جماعة، وضعه سيء، لازم نشوف له حل عشان يعني يرجع لإنسان طبيعي. الحين ناخذ تشيك بوينت. هني عندنا الغسالة هذه قاعد تطلع مادة لونها أخضر، هذه المادة تلمسها اودع يا ابوي على طول الموت. نط. اوكي لا تطيح، بس انتبهوا يا جماعه لا تطيحون. حلو عديناهم. الحين كملنا المنطقه الخضراء هذه وجينا لمنطقه ورديه، نفس الموضوع ايضا، محلول وردي تحت في الارض. هذا يمكن يكون صابون معين انك تلمسه خلاص السلام عليكم، فلازم انتبه من الصابون هذا بعد. ايوه يلا نكمل. نط. حلو عديناهم خلاص. عدينا يا جماعه. الغسالات محطوطين، وطبعا حاطين لنا السهم اخضر. هذا السهم الاخضر قاعد يقول لنا انه يا سيد لازم تنزل هني تحت. يلا مشينا، يلا زحليقه. اوه لا الله الو، ايش السالفه؟ وين لازم نروح؟ ما اعرف. نركب فوق. اوكي انا توقعت ان في فتحه في الارض يمكن يعني لازم ننزل لها، بس طلع لا. هذا شنو بالضبط؟ ما اعرف، ما له فايده. الظاهر ما له فايده. مشينا يلا ناخذ لنا تشيك بوينت، نكمل طريقنا. يلا يا اخوان كمل، يلا روحوا يلا كملوا طريقكم. خلنا نمشي. يلا نمشي شوي. ايوه حلو عديت. والحين ندخل هني داخل وناخذ. اوه الجدة، تذكرون الجدة يا جماعة؟ لعبنا احنا ما بالجدة في السابق. الجدة موجودة هني وقاعدة تخيط مربعات صغيرين. ايوه عدينا المربعات، مع ان حجمهم صغير وممكن يخلونا نموت في اي لحظة، لكن الحمد لله كنا كفو وعدينا المكان. الحين بعد نروح لملابس حجمهم صغير. اوكي يا ساتر، ملابس حجمهم صغير. يس عدينا. السلام عليكم يا الحبيب، قدرت اعدي المكان. الحين ما يقول ما في هروب. انا الحين اوريك ما في هروب. يلا نمشي ونروح للصابون العملاق، وايضا نروح لحبات الصابون هذه، والتشيك بوينت اللي بعدها في الكرسي العملاق. اوكي اخذنا الحين التشيك بوينت، عدينا مناطق كبيرة في الماب هذا، مناطق ممتعة. الحين نفس الموضوع بنمشي مع الملابس اللي موجودة. ايوه هاي ملابس المدرس الشرير، تذكرون الاخضر بيلدي؟ هاي ملابسه ما غيرها، نفس اللون بالضبط. الحين غسالة عملاقة بندها. زين المفروض نبندها يا اخي. يلا مشينا ليتس جو. انط. يلا نطوا الجماعة، نط. يلا روح. يلا 1 2 3 ليتس جو. نطيت معاهم يا اخوان ودخلنا داخل الثلاجة. الحين الثلاجة غسالة. ثلاجة مين؟ غسالة يا جماعة، غسالة. مشينا. انا حي. حلو ادخل داخل. والله كنت راح اطيح لكن الحمد لله لحقت على نفسي. عندنا هني بعد المدرسة واضح عليها المدرسة الجدة. ايش مدرستها يا سيد؟
الجدة شغالة حتى هني مسوية لنا خيوط عشان ما نعدي. افا ما في احد؟ هلو افا ايش في العدد نقص؟ يلا مشينا كنا نبي نمشي مع بعض. نحاول نكمل مع بعض. يلا مشينا. يلا مشينا عشان جينا الحين الملابس حجمهم كبير. خذ لك تشيك بوينت. شوفوا فوق يا ساتر. كمل تعالوا. يلا يا جماعة مشينا. هي كيف شكلها بهالطريقة؟ ايوه شوي لا اما شفاف. ما كنت ادري ان الابر شفافة، يعني لازم انتبه اني ما المس الابر، انط بعد الابر. يلا نط بعد الابر شفافة. كمل طريقك وخذ لك تشيك بوينت. هذا تشيك بوينت. مشينا. ايوه حاليا احنا واصلين لمراحل بعيدة. ما في موت الظاهر. قاعد يقولون انتظر عباس وين؟ ما ادري. فيصل وصل. عباس وين؟ عباس وصل والله. هذا عباس لابس اسود. يلا مشينا. اوكي الابر هذه المرة مو شفاف. بعدها ناخذ تشيك بوينت. اخذنا التشيك بوينت ونروح للعملات اللي موجودة، الفلوس، عملات روبلوكس، ننط عليهم واحدة ورا الثانية وروح للفلوس الكبيرة اللي هني. يلا يكفو. مشينا وهني تشيك بوينت آخر. الحين ننتبه من هذه الأشياء. اوكي لا المفروض ما نموت هني. المفروض ما نموت. سبونج بوب عاد تونا الحلقة اللي طافت لاعبين سبونج بوب يا جماعة. الحلقة اللي طافت لعبناه. يلا الحين هني المكان يموت صراحة. لا أنا حي. حلو أنا حي لحد الحين. تشيك بوينت آخر. يلا نعطيه نزلة قوية. انزل. أوه دقيقة وين انتقلنا؟ خلينا نشوف مع بعض. انتقلنا للمكان هذا واخذنا التشيك بوينت. احنا الحين في مغسلة مرة ثانية. رجعنا للمغسلة. انتبه لا تطيح في الماي. حلو عديت المكان. اوكي الجماعة قاعد يموتون ما اعرف ليش. وهني في تشيك بوينت. ايش قاعد يصير هني حبيبي؟ دقيقة. اوكي مو هني. اوكي عديتها. كفو علينا عديتها. صراحة المكان عبارة عن تصفيات. المكان جدا صعب لكن عدينا الحمد لله. الحين ندخل ناخذ تشيك بوينت. يعني حاولت يا جماعة ان انتظر بس. اوكي خلاص الحين انتظرتم انا. والله انشوينا صح. فهمت. انتظر شوي. اعتقد الملابس ما تموت. يب ملابس ما تموت. يلا اركض. حلو وصلنا الجهة الثانية. خلنا نشوف في حد عد. افا والله ما حد عدى يا جماعة. الجماعة قاعدين ينطون فوق هذه. لا فوق الكواية. يلا ايوه اعتقد انهم فهموا الفكرة بس متأخر شوي. بنعطيهم فرصة أخيرة. ما ابغى اشوف الحين جثث. آخر فرصة قبل لا نمشي. يلا ليتس جو. يلا آخر فرصة. خلينا نشوف. اوكي حلو وصلوا. اللي بعده كفوا عليهم. اوكي فهموا الفكرة ومشوا. خلاص بس تفهم الفكرة تعدي المكان. الحين طلعنا من الدريشة لين برا وهذه النهاية يا جماعة. خلينا نجي جنب الحبيب هذا. فيا حبايبي هذا مقطعنا بشكل كامل. اتمنى عجبكم المقطع. كلكم ضغطوا زر لايك واشتركوا في القناة. نشوفكم على خير ان شاء الله في مقاطع اخرى من لعبة روبلوكس والعاب ثانية. مع السلامة. اللايك امره مهم. طقه ولا تهتم. انضم لجيشنا الخرافي اللي يقال عنه فخم. يسيطر على هذا جيشنا يا عم. والاسياد اسطورة تتناقل على كل فم. باشتراكك تنضم وهذه اسهل وسيلة. قناة للصغار والكبار وتعتبر جميلة. تقدر تشترك في لحظة تراهي ما هي حيلة.